عليكم خوتي خواتاتي المهمات الحنينات، كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم عندي فيديو جديد ونهار جديد. كما كتشوفوا خوتي الطبيعة، الجو غزال هكا، لقيتونا خارجين نتسخر هكا شوية ونعملوا واحد الخريجه نفوجوا وخرجكم معايا يا احلى عائلة يا احلى متتبعات ديالي. لهلي خطيكم عليا شو على الطبيعة ما شاء الله، واحد الجو اخوتي غزال هنا. هذه حدا الدار ديالي مع وقفنا خوتي، مشى راجل دختي يجيب الزرع عن الدجاج، راه فين هو الكراج. وانا قلت نبدا مع خوتي هكا الفيديو، نشاركوا معكم اخوتي هاد العشية ان شاء الله يا ربي. نتمنى تعجبكم، ما تنساوناش من اللايكات والتعاليق الزوينة ديالكم، واخا يجي الصداع في الفيديو بزاف. طريق عامرة خوتي شو، وها نور كتسلم عليكم بزاف ياك نور. شرينا الزرع عند الدجاج اخوتي كما شفتوا، مع كنمشيو عند ديك مول الزرع عنده هكا الزرع مزيان وبالجملة. اما هكا في المحل كيبيعوه 5 دراهم الكيلو، تما كيبيعوه غير 3 دراهم و50. هانتوما عارفين اللي كاين كيكون ناقص شوية. وشدينا الطريق اخوتي، هذه غير حدا الدار ديالي سيدي حسين. مع تات غدينا خوتي وعملنا الشغل ديالنا وجاو هكا العوام المدرسة، عاد خرجنا مع الحال سخون. هانتوما عارفين اللي كاين. مع كما قلت لكم نور كانت مبرطاني هكا، خصني نعمل لها عيد الميلاد، واخا كنت غنخليه لها حتى الصيف. كانوا عيجوا عندي خوتي، تحية ليلم، ولكن اخوتي عملت لي الشقيقة في الراس. هانتوما كتعرفوا العواول ملي كيعملوا شي حاجة في راسهم. مع اختي مسكينه جات عندي، مرحبا بها والمرحبا. الصراحة ملي كتجي عندي كتعمر عليا وكتونسني، هانتوما عارفين مع ساكنة غير بوحدي، ملي كتجي عندي الصراحة كتونسني وما كنسخاش بيهم. مع قالت لي صافي يلا نخرجوا هكا نتسخروا غير شي حاجة هكا بسيطة ونعملوا لها شي حفيله خوتي نشاركها معكم ان شاء الله يا ربي. مع خرجنا هاد العشية قلنا نتسخروا هكا شي حاجة من الدار. شدينا الطريقة خوتي هذيك سيدي حسين كما قلت لكم، كندخلوا على العوامه وعندوزم على الحومه الشوك هكا عندنا شي شغل فيها، عاد نمشيو بني مكاده. كيعجبني خوتي هكا نتسخر مبني مكاده هكا ديك شي حاجة من الدار اي حاجة، المهم بني مكاده فيها كل شيء، حتى الحومه الشوك اخوتي فيها كل شيء، ولكن بني مكاده خصوصا ديك الشيء هكا ديال الحلاوي واي حاجة تبارك الله. هانتوما عاد تشوفوا غنشارك معكم كل شيء. هذه اخوتي كما كتشوفوا العوامه، هنا كاينين المعامل، الناس كيخدموا هنا معامل تبارك الله موجودين. الله يعاون يا ربي كل واحد، والله يوفق كل واحد، والله يسهل يا ربي على كل واحد. وعافاكم اخوتي ما تنساوناش من اللايكات والتعاليق الزوينة ديالكم، وتبارطاجيو لنا الفيديو مع الاهل الاحباب الاصدقاء. الله يجازيكم يا ربي بالخير. الناس اللي دخلوا عندي للقناة جداد انضموا عندي للقناة، مرحبا بكم والف مرحبا. واللي باقي ما مشتركش معنا في القناة يتكي على زر الاشتراك باش يبقى يوصلوا ان شاء الله يا ربي كل جديد. وتحية اخوتي في مكان داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، تحية اخوتنا الجزائريين التوانسة المصريين السعوديين فلسطين مساك الله ينصرهم يا ربي. اخوتنا في الجالية تحية لكم بزاف بزاف، احبكم في الله كاملكم اخوتي باش ما ننسى حتى شي واحد. الله يجازيكم يا ربي بالخير على التعليق الزوينة ديالكم اللي كنقراها بالتعليق والتعليق. شكرا لكم اخوتي بزاف بزاف، كلمة الشكر قليله في حقكم، لهلي خطيكم عليا. كما شفت اخوتي وصلنا للحومه الشوك، هذه هي الدخلة ديال الحومه الشوك، كنت دوزت فيها اخوتي ما نقول لكمش من 2012 وانا في الحومه الشوك. دابا تبارك الله يا ربي من 2012 دابا اخوتي شي 12 عام تبارك الله. دابا 2024 العام كيطير والشهر كيطير ما شاء الله اخوتي. ودابا العيد على الابواب، عواشركم اخوتي مبروكه، تدخل عليكم بالصحة والهنا وباش ما كتمناو يا ربي. اللي مرض يا ربي تشافيه وتعافيه، واللي ما عندوش الوليدات الله يرزقو شي ذرية صالحه، واللي كيتمنى خوتي شي حاجة في نيته الله يسهل عليه. العواول اللي مساكن مقبلين هكا على امتحانات في هذا الشهر الله يسهل عليهم وينجحوا ان شاء الله يا ربي، ويفرحوا والديهم يا ربي ويشوفوها شي مراتب عالية خوتي. والله يحفظ لكم وليداتكم وليداتنا وليدات جميع المسلمين يا ربي، والله يسهل على كل واحد، واللي كيتمنى شي حاجة الله يسهل عليه. وهانتوما معايا خوتي حتى الاخر. هز هذيك ولا هذه عندي وهالطرطات كبارين، وهذه نديو سميتو ولا نديو يطرون هني وراسها. شحال اخي عامله هذه؟ 5 سنين هي هذه. وحمزه؟ حمزة عنده حمزة 11 عام. 11. 11 عام. خصو جوج ارقام، 5 دراهم و5 دراهم. سميتها؟ هادوك كاينين في الدار. هاد الزواق شو هذاك مزيونه فيها القليبات. كاين محسن. ديك الطويصات. خديناهم هادو. خصنا نتسناو فيها زكريا يمشي كولوريس يصلي. فنين. شوف هادي زوين، هادي عندنا. هذيك عندنا، وكاينه وحده النقيطات في الذهبي. كوب كيك، كوب كيك راهم. هادو اللي مزيونين، هادو ديال الميلاد. صراحة ما كرهتش. ودي هادي شحال تخليهم؟ 20 درهم. 20 درهم، شحال تخليهم؟ عنده داكشي الصراحة واعر كلشي. شحال هادي؟ يلا اعمل معانا، اعمل. هادي شحال؟ ايوا 10 دراهم. شنو بخرات فنين اصلا عندهم ماحة تبارك الله المولات. شو المولات؟ مولي نسك في مول واعرين. نور، نعملوا لك عيد الميلاد ياك؟ كنعملو. سخرنا دمني مكادك ما شفتو الدنيا. خاصها هادشي من عنده. اه قيصرية، هودو القيصرية. هدى هادو. شو هنا؟ هادو ديال الحلويات تبارك الله، مراشين كلشي. كاب كيك. آه. دينا هادي ديال الحروف. خصنا ناخذ الايدات. عندهم داك الشيء دي كالا. صورك هاجر هب. نشوفوا مواعن شي عندهم كلا. شادو شحال فنين مزيونين هادو هاجر، هادو ديال الزيتون والزيت، طويجنات. نشوف هادو. يكونوا واش بلاستيك؟ بلاستيك، بلاستيك، بلاستيك و 15 دراهم. 15 درهم الوحده. حق ماشي مزيونين حيت حاسبين يكونوا افضل. هادو مزوقين. ها هما حاسبين مزيان. هادو حاسبين. فهمتي؟ هادو جاو فيهم هاد الشريطات. 15 درهم هذه ديالو. هادو مزيانين الصراحه. شمح على خوتي بني مكادة القيصرية، فيه كل شيء تبارك الله. شوف برودويات 5 دراهم. ال solde، شو الصابون عاملين فيه ال solde ديال ماكينة الصابون، كان 50 رجعوه 29. تخفيضات بمناسبة عيد الأضحى. اجيو الدراري عندكم فتاة. شو هادشي مزيون ولكن غالي. ولكن هادو يلا خارجين دابا ديال الثلاجة. هذا د الخضر الفواكه، هذا د البيض. تلقي هاد البواطة 55 درهم. هاد هادي خاص عندهم فيها بلاستيك الماء التنظيف. هادو اخوتي هنايا سطوله ديال الحمام كما شفتوا. عجبني هاد اللون في ال gris، هذا صغير وهذا كبير. جبد هاجر، هذا كبير شتي وهذا غير صغير شويه. وعاد الطاسات ديالهم ها هما بحالهم. خصنا الكريسيات. عندي هادو اخوتي ensemble مع بعضياتهم. هاد الكريسي شو عامل 25 درهم، سطل هذا 15 دراهم، وهذا الكبير 45 درهم هاي. 5 دراهم. والطاسه الصغيرة 5 دراهم. شارك معكم اخوتي المشتريات اللي خديناها كان بني مكاده. كما شفتوا هادو المخايد اليوم عاد كتب اخوتي نجيبهم. شحال وانا كنقول هكا خصني مرة مرة نبقى نجيب وحده جوج حتى ناخذ هكا القياس اللي خصني. مع كيجيو الناس كيبغيو هكا المخدات. هادو اخوتي مزيونين معمرين باللاواط، خديت جوج كيعملوا 50 درهم، هاهما 50 درهم الوحده. وكاينين هذوك العاديين ب 30 25 درهم. هذه يا خوتي ال hachoir. وخدينا هذا الشيء هذا ديال الطرطه كما شفتوا، هذا ال moule هذا ديال الجنواز، الخمارات مع داكشي ديال التزيين عندي هنايا ديال الطرطه، باش خدينا هذا الشيء يا خوتي هذا اللي محتاجين فيه. هو لا لا كاين هذا الشوكولات الكركاع انواع عندي هنايا، بزاف ديال الحاجات عندي هنايا، باش خدينا عليها الشيء الضروري اللي ناقصنا. وال hachoir اخوتي شحال وانا كنقول خصني ال hachoir، مع ما كانتش عندي وكتحتاج بزاف. هانتوما عارفين ال hachoir كتحتاج في اي حاجة. ها هي اخوتي باقا ما استعملتها شي مرة. كما شفتوا عندها جوج ديال المولات، واحد ديال الزاج واحد اخوتي هذا ديال inox، هو هذا ديال inox وهذا ديال الزاج. اللي مجربه اخوتي هاد ال hachoir يخليها لي في التعاليق واش مزيونه. عندها المواس ديالها ها هما، عرفتش شحال عندها المواس، واقيلا 4 عندها ديال المواس 4. ها هي اخوتي هاد الماركة هادي، عطوني الراي ديالكم فيها. باقا ما ركبتهاش، باقا ما عملت حتى حاجة، عاد جبتها باقا ما ركبت لها شي مسمرات ديالها. ايوا صافي اخوتي، هذه هي، هادو هما المشتريات اللي كنت محتاجاها. وخديت السطال ديال الدوتشا اعزكم الله، نتوما شفتوا معايا في الفيديو، دابا تشوفوه معايا اخوتي ان شاء الله يا ربي. السطال في ال gris والكرسي والطاسه صغيرة والطاسه او السطال مواصل، هادو هما المشتريات اللي خديت. وعاد البيضة داكشي اخوتي ديال الدار، هانتوما عارفين السخره ديال الدار. المهم شاركت معكم على المشتريات هكا الاساسيين اللي كنت هكا محتاجه فيهم، خصوصا هاد ال hachoir. صراحة شحال وانا كنقول هكا ناخذها. مع خديت هذه ديال 3 يطرو، كاينه ديال 2 يطرو كاينه 3 يطرو. خديت هذه 3 يطرو هكا مزيانه كبيرة باش نحتاجها لاي حاجة، ما نبقايش نطحن ونعاود. المهم كتكون حاجة كبيرة مزيانه كما شفتوا اخوتي. ها هما هاد ديالها الجليدات ديالها كيتركبوا، وكاينين بزاف ديال الماركات اخوتي. بالنسبة للثمن ديال هذه عاملين 180 درهم، وكاين واحد الشكل اخر عندهم غير واحد الطاس عاملين 250 درهم. ما عرفتش علاش هادوك واقيلا زايدين على حسب ماركة زايدة، حيت بزاف ديال الاخوات شفتهم كياخذوا هاد الماركة كتصدق مزيانه. وزيدوا خلوا لي اخوتي في التعاليق واش مزيانه ولا لا ان شاء الله يا ربي. وخديت هادو ديال عيد الميلاد، هادو ديال عيد الميلاد نور. هذه ديال عندها 5 سنين هي دابا تبارك الله، الله يحفظها لي ويحفظ لكم اخوتي وليداتكم. هذه ديال الحروف ديال الارقام باش نكتبوا لها الاسم ديالها. وهادو ديال الطرطات، هادو ديال الطرطات بلاطوس ديال الطرطات. وهادو اخوتي هاد العجينة ديال السكر، عجينه ديال السكر ديال الطرطات. ها هما كما قلت لكم حنا خدينا عيد داكشي اللي محتاجين فيه، وعاد باقي لي بزاف ديال الحاجات من العيد. كنت سخرت هكا في العيد الصغير داكشي ديال التزيين كامل باقي لي. خديت اخوتي هاد الكوغطات هادو عاوتاني ديال mini cake. وصافي هادشي اللي كاين. كان عندنا واحد ال moule جابتو اختي معاها، كان عندها جابتو، كنا ناخذو هاد ال moule هذا باش نعملو هكا جينواز كبيرة، باش نعملو هكا الطارطه تكون ما تكونش صغيرة، تجي عالية تجي مزيونه. خدينا اخوتي هاد ال moule هذا، مع عندنا ان شاء الله يا ربي واحد ال moule صغير هانتوما عاد تشوفوه حتى هو استعمالي. وهنا اخوتي الفيديو ديالي كيوصل للنهاية، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. احبكم في الله، وما تنسوناش من اللايكات والتعاليق الزوينة ديالكم، وتبارطاجيو لنا الفيديو مع الاهل الاصدقاء الحباب. والتحيه لكم فيما كنتو داخل ارض الوطن خارج ارض الوطن. الناس اللي دخلوا عندي للقناة جداد مرحبا بكم والف مرحبا، نورتوني. الله يحفظكم اخوتي والهلا يخليكم عليا. وهنا الفيديو ديالي كيوصل للنهاية، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله يا ربي.